قبل ما نبدأ الفيديو عايز افكركم ان احنا ما ننساش ندعي لاخواتنا ان ربنا ينصرهم على اولاد الهرمة. قولوا امين يا رب. ازيكم عاملين ايه؟ هنزل النهارده رايح لواحد صاحبي اساعده كده في حاجه معينه اوريها لكم كمان شويه. مستني المعلم محمد خالد صاحبنا مجنون العربيات يجيلي علشان ياخدني يوديني عنده. افتح. عامل ايه؟ انا كويس بس في بوليس ورايا. هيتقبض عليك؟ تقريبا او الرخصه هتتسحب مش عارف. انت واخد لقب مجنون العربيات بتاعنا في الشله. تمام. نعمل كل حاجات غريبه. تمام بس يا معلم بقى فهغير واجيب واحده تانية. بيغير عربيه تقريبا اسرع ما بيغير تليفون. بس يا راجل ما تقولش الكلام ده عشان ما يطلعش عليا سمعه صح. يلا بينا. ايه ده؟ كل ده مش هيعرفوا؟ طب صور بقى صور. الراجل قاعد اهو مش شايفنا. افتح لجوه. انت بتفضحني على فكره وبيدوك. انت عملتها ازاي دي؟ شايف؟ قميص ماكيو ده، انت شكلك احسن من ده. ما رحتش البيت، انا روحت البيت وانت شكلك ماكيو اكتر مني. عملتها ازاي دي؟ المفروض انا اللي اقعد قدام الكاميرا وانا ايه ورا؟ يعني انا كنت شكوى عادي، كنت جبت شورت نص كم بقى تيجي من كتفه. يا عم ده ما شاء الله، ده لابس حاجه وجزمه بني وبتاع. ده الجزمه مش هتطلع في الانترفيو، ده ملمعها. ده انا ما عرفتش اعمل الكلام ده، روحت البيت. دلوقتي الفكره ان احنا جايين نساعد الراجل ده علشان بيعمل زي فيديو كده تعريفي للشركه اللي هو بادئ فيها او الستارت اب بتاعته. فجايبين شويه كاميرات وجايبين اضاءه وشغل عالي في المكتب هنا وجايبين كومبارس وجايبين كومبارس. طيب الناس دي جابتني على الفاضي وانا لبست وكويت وبتاع وجيت ودلوقتي امشي. مشروع في اللوجر. والله وما استفدتش حاجه او هم ما استفادوش مني. انا فاكر عندي خبرات كتير والله، انتوا خسرانين. بس يلا الحمد لله بالتوفيق يا شباب. ايه ده اللوجو بتاع الشركه؟ اوه نايس. طب ده ايه؟ طب اقفل الكاميرا ولا ايه؟ ولا احرق ولا ايه؟ لا عادي صح؟ عادي. احنا كلنا هنا ميكانيكا. جبت المشترك الا عبد السلام مش ميكانيكا، هو الوحيد اللي دخيل علينا هنا. ف لو اي بقى فيديو بحط لكم على اليوتيوب يقول لكم يلا وتعالوا وادرسوا وانا وبرمجه سيبك من الكلام ده كله. الميكانيكا هي الاصل. انت تيجي المانيا بتاعت مرسيدس وبي ام دبليو واودي على فكره في ابل وفي جوجل وفي حاجات تقيله برضه. فانا ما تسمعوش الكلام ده يا شباب والله. يعني ميكانيكا احلى كتير، بس ميكانيكا احلى كمجال برضه، لكن في الاخر مش حلوه. يعني هو الدراسه بتاخد كتير الصراحه. انا تعبت وكبرت وعجزنا في البلد دي ولسه ما خلصناش. بس عاطف ما شاء الله ده خلص ومتفوق جدا جدا وبيشرح لنا. ألمانيا للمقيمين برا ألمانيا على سبيل المثال العربيات في المرحلة الأولى، وفي اتجاه إن شاء الله إن إحنا نتوسع. الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامة يا معلم. نفسك اتقطع. اشتغل في التصوير صعب جدا. لا أنا التصوير مش هينفع يبقى مجالي خلاص. أنا خليني في الهندسة يا عم. خليك في الهندسه. زي العربيات حلوه. والعربيات حلوة أكيد. هنا مفيش حاجة. هنا دول هكونوا في إيدي. ده بتاع الترابل بتاعي ما عملناش بيه حاجه. يا ابني مش كنت بتقول لي هتروح الجيم؟ لا كنت في الجيم. كنت في الجيم مش شفت ده؟ لا بره. السلام عليكم. خلي بالك. هو في غالي قوي هنا. حد كده ده اللي احنا بنعمل بيه العربيه غاليه برضه. لا مش مهم، ده غالي ده. اصلا مش باين حاجه صح؟ ولا لا اوريني كده. لا انت باين عشان مش انت منور الفلاش في وشي. نكسر موبايل فولد. انا جاي هنا وعمالين يقولوا لي انت دورك كبير وفي الاخر بصور لهم. انا ما بعرفش اصور اساسا. انا عايز اطلع في الوول بيبر. وبعدين عبد السلام اتسحب من لسانه ولا حاجه وحشه جدا. بس بلا صدني بلا بتاع. اتسحب من لسانه ولا حاجه وحشه جدا. انا يقول لي لو اتحطيتك على الوول بيبر ما حدش هيتفرج. خلي بالك انت ما تعرفنيش. احنا هنتقابل بعد 10 سنين واجي اعاتبك على الموضوع ده. غسالة النهارده. انت ما عندكيش حمام في بيتكم؟ معلش بقى. تعالى نصور الصدمه. جينا قعدنا عند الاخ دوت. ده فايدتك اهي جت انك فتحت لنا باب البيت عندك. مش لازم تقول. ماشي. المهم دلوقتي احنا عايزين نتكلم في موضوع الفيديو الحقيقي. بما ان انا معايا 2 ميكانيكا اهوت، واحد مخلص لا كده يجي واحد مخلص وواحد لسه بيحاول يخلص، فيكلمونا عن دراسة الميكانيكا في ألمانيا، ايه ظروفها، مين بيقدم عليها، كل الحواديت ديت. لا انت كده بتسال. بسم الله الرحمن الرحيم. شورت انسر ما تدرسش ميكانيكا في ألمانيا ولا عامة؟ في ألمانيا. متأكد؟
اكيد. انت درست ميكانيكا في حته غير المانيا؟ في مصر. في مصر. برضه نفس الكلام، ما تدرس ميكانيكا في المانيا ولا ما تدرس ميكانيكا خالص ولا تدرسها ولا ايه؟ يعني انت لا مش عارف، لا ما تدرسش. مش عارف. بص هقول لك على حاجه، يعني هي الفكره ان هي وسعت افاق كتير جدا الصراحه. لا بس خدت كتير، خدت من عمر وخدت من صحه وخدت من ما ايام. هو اي دراسه بتعمل كده. لا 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 مستحيل. انا شفت اصحابي هو خلينا نقول مبدئيا ان الدراسه هنا في المانيا مختلفه تماما عن الدراسه في مصر. يعني فكره انك تيجي هنا وتعديها شتات وامتحانات من واحد صاحبك وهوب هوب هوب تلاقي نفسك مخلص، ده ما فيش الكلام ده هنا. يعني انت لو عملت ده لازم تبقى عبقري جدا اصلا عشان تنجح هنا من غير ما تكون فاهم انت بتعمل ايه. فده مجمل الدراسه كلها هنا. انت مش هينفع تنجح وخلاص، انت لازم تفهم اللي انت بتعمله عشان تنجح فيه، وعشان تعدي امتحانات وخلاص كده زي ما ممكن تعمل في مصر الموضوع صعب جدا. فبالتالي انت هتلاقي نفسك مضطر تفهم وتذاكر ميكانيكا، ودي مش حاجة سهلة. دي مش حاجة سهلة اطلاقا. فالموضوع هنا بالنسبة لهم في الميكانيكا بالذات تحدي، لان دي صناعتهم اللي هم مشهورين بيها، وهي ما فيهاش عجز عندهم. يعني الميكانيكا متوفر فيها ناس كتير جدا ألمان كمان، فالموضوع صعب كميكانيكا وصعب كأجنبي في ألمانيا. لو انت بتتفرج على الفيديو دوت فاكيد عندك اهتمام انك انت تدرس في المانيا، سواء عايز تدرس ميكانيكا او عايز تدرس اي حاجه تانية. واهم شرط علشان تاخد الفيزا بتاعت الدراسه في المانيا هي انك انت تعمل حساب مغلق في بنك الماني في المانيا. بس غالبا الحساب دوت لما الناس بتكون بتعمله بتكون خايفة جدا، لان هي بتحط غالبا كل اللي حيلتها، وممكن كمان تكون سالفة الفلوس ديت من حد تاني. فلازم وهي بتعمله تكون مأمنة على الفلوس دي جدا، علشان هي رايحة لدولة تانية ما تعرفش عنها حاجة. فلازم لما تيجي تحط الفلوس تتأكد انك انت بتحط الفلوس في مكان امين يقدر يجيب لك الفيزا بشكل كويس. من هنا بقى يجي دور شركة اكسباترو. شركة اكسباترو بتعمل لك الحساب البنكي المغلق اللي انت محتاجه علشان تدخل السفارة بخطوات بسيطة جدا. انت ممكن في دقيقتين او 3 دقايق وانت قاعد على الكمبيوتر تعمل الحساب البنكي وتبقى جاهز انك تحول عليه الفلوس. غير كده كمان شركة اكسباتريو عاملة حاجة اسمها الفاليو باكج، والفاليو باكج دي بقى لما كل الحاجات اللي انت بتحتاجها تقريبا اول ما تيجي تسافر لألمانيا، زي الحساب البنكي المغلق، زي الحساب الجاري اللي الفلوس اللي بتطلع من الحساب البنكي المغلق بتروح عليه. كمان بتعمل لك التأمين الصحي الإجباري اللي لازم تعمله عشان تكون موجود في ألمانيا، وبتعمل لك كمان التأمين الصحي اللي انت بتحتاجه علشان تاخد الفيزا وانت مسافر على ألمانيا. فهي بتعمل لك كل حاجة تقريبا الفاليو باكج. لو اشتركتوا في الفاليو باكج هتاخدوا خصم بيوصل ل 249 يورو. ولو عايزين تفاصيل اكتر هتلاقوا لينك موجود في وصف الفيديو وفي اول كومنت بيشرح كل حاجة، فادخلوا اتفرجوا واعرفوا ايه التفاصيل اللي ممكن تفيدكم علشان تقدروا تسافروا تدرسوا في ألمانيا. شكرا اكسباتريو لرعاية الفيديو دوت، ويلا نكمل كلام عن دراسة الميكانيكا. يعني انت شايف ان انا اروح ادرس ميكانيكا او ادرس الميكانيكا دلوقتي وكمان اتخرج وملاقيش شغل؟ يعني ممكن اتعب ان انا الاقي شغل، ولا قصدك اللي هي مجالهم مفيش مش طالبين ناس؟ قول له قول له انت مش لاقي شغل ولا ايه؟ قول له قول له الواد قاعد 11 شهر يدور على تدريب. قول له ريحه. لا انا بصراحه ما حصلش معايا كده، انا هم اللي بعتوا لي اتدربت من غير ما ادور. ما انا بقول له ما هو في فرق كبير جدا ما بين بقول لك انت في فرق كبير جدا ما بين دراسه ميكانيكا وبين دراسه اي دراسه ثانيه. لا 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 مش اصل المانيا فيها عجز في كل حاجه، انت تيجي تقول لي ميكانيكا ما فيهاش عجز؟ بص في حاجتين، في مشكلتين عندك كبار جدا جدا. في دراسات كتير هتعرف تمشي فيها حتى لو لغتك ضعيفه، بس في بعض المجالات مش هتعرف تعمل مش هتعرف تعمل الكلام ده فيها، زي ميكانيكا، زي يوغا اللي هي الحقوق، زي الطب. ماله الطب؟ مش هتعرف تمشي من غير الماني. ايوه ما انت مش هتمشي من غير الماني، بس الطب بيشتغل. بس ممكن تشتغل، ممكن تروح تدرس انفورماتيك، ممكن تدرس سوشيال ميديا، ممكن تدرس تجاره. كل ده في مصطلحات كتير جدا انجلش، ولغتك مش لازم تكون توب. لكن احنا درسنا فوق لغه الالماني، فوق اللغه الالمانيه اللي احنا عارفينها اللي احنا بنتكلم في الشارع، درسنا لغه ثانيه فوقيها. احنا بجد بنتكلم لغه ثانيه جوه المهندسين. اقول لك على مشكله كبيره عندنا مثلا، احنا لو رحنا اشتغلنا دلوقتي بره المانيا بالانجلش هنواجه صعوبه. توافقني الراي؟ عارف الراجل ده جدا. مشكله سوق العمل بقى. مشكله هم كمهندسين ميكانيكا عاملين زي ايه في مجال الهندسه، زي كده في مجال الطب دكاتره العظام، فهم نفسيتهم تعبانه شويه وعصبيين زياده عن اللزوم، فواحده واحده على الناس عشان ايه. ايوه ده ايوه صح. ايوه انا فاهم ميكانيكا خاصه صح. ايوه صح كده. فكلم الناس عن سوق العمل. مشكله سوق العمل بتاع الميكانيكا في المانيا ان زي ما انا لسه قايل المجال ده مش مجال عجز،
موجود ألمان كتير جدا دارسين ميكانيكا، وبالتالي انت كأجنبي عشان تخش وسطيهم وتشتغل لازم تكون فاهم قوي، لأن هو مش هياخدك ويسيب واحد ألماني وموجود منه كتير إلا إذا كنت انت شاطر. فهتصبح المشكلة انك مش بس تدرس ميكانيكا، انما كمان تثبت نفسك. فهتصبح الدراسة كمان مش بس الدراسة هي الهدف، انت محتاج دراسة ومحتاج خبرات كتير جدا وانت طالب قبل ما تخرج. طب ما انت ممكن تستفيد من الدراسه بتاعتك دي في الميكانيكا انك تروح حته تانية بالشهاده الالمانيه. ارجع بقى اللي انا لسه قايله من شويه. انت اساسا هتواجه صعوبه كبيره جدا لما تطلع بره المانيا عشان انت دارس بالالماني. ما ينفعش تاخد كورس تتعلم اي حاجه تساعدك يعني. لا هو مش على فكره مش كورس، انت ممكن تخلص الكلام ده مجرد شهرين 3 خبره هتعرف تتعامل بالانجلش. بس انت افنيت، انت درست كام سنه ميكانيكا؟ 5. قعدت 5 في مكان المفروض الدراسه بتاعتك 3.5 فيه، ومفيش حد اصلا بيخلصها في 3.5. انا يعني مخلص 4.5 يعني. وده يعتبر بسرعه. انا اعرف حد لسه في السمستر ال20 تقريبا ولسه ما خلصش. هو المتوسط حاليا 11 12 سمستر صح؟ المتوسط حاليا 6 سنين. ده متوسط حتى على الالمان. حتى الالمان 6 سنين. الهندسه ميكانيكا عندنا في الجامعه متوسط التخرج فيها 6 سنين، بعد الكورونا مش فاكر 6 سنين ونص تقريبا. انا اذكر ان احنا دخلنا اول ترم ميكانيكا كنا متقسمين 24 مجموعه، كل مجموعه فيها 12 طالب، والمفروض ان احنا نفضل في المجموعه ال 12 طالب دي لحد اول 3 ترمات ما يخلصوا، اللي هم جروند ستوديوم او الدراسه الاساسيه. فاذكر ان المجموعه بتاعتي ال 12 دول في الترم الثالث كانوا 3. طب دلوقتي لو في حد بعد كل اللي انت بتقوله ده عايز يدرس في الميكانيكا في المانيا، هل اصلا دخول الجامعه سهل ولا صعب ولا ايه الدنيا؟ لا هي دي نقطه طبعا ما فيهاش خلاف، ان الدراسه تدخلها سهل جدا حتى لو كانت ميكانيكا، مش فارق اذا كانت ميكانيكا ولا اي تخصص تاني، لان الاماكن الدراسه في الهندسه مش محدوده، فبالتالي اي حد عايز يدرس يقدر يدرس عادي. بياخدوهم على بيت الرعب بقى. هو انت لوحدك بتخش الدراسه، وبعد ترم او ترمين تكمل، تقرر انك تكمل او تغير عادي. يعني هو الشائع هنا ان الطالب عندهم الالماني بيخلص الثانويه العامه بتاعته بيلوش ويخش ترم هنا وترم هنا وترم هنا لحد ما يثبت على التخصص بتاعه. وعشان كده كل التخصصات بالمناسبه بتحط مواد تقيله في الترم الاول والثاني عشان تفلتر الناس اللي هتقعد والناس اللي هتخرج. دلوقتي انتوا الاثنين اهوت في ميكانيكا، انا مش هقول لكم رايي على الانفورماتيك وكده. لو انت واحد جاي المانيا تدرس ودماغك هندسيه، تدرس احسن هندسه طبيه، هندسه ميكانيكا، تدرس كهرباء، تدرس انفورماتيك، ايه رايك في الكلام ده؟ انا مش هقول رايي عشان انا رايي جارح وهقول للناس على طول ادرسوا برمجه. لا وانت رايك غلط اصلا. رايك مبدئيا غلط. انا ما اعرفش الراجل ده بيقول لكم ايه على القناه، بس لو قال لكم ادرسوا انفورماتيك ما تسمعوش كلامه. ليه؟ البرمجه حلوه. بس يا عم صل على النبي، انت بتدعي تكذب على الناس. برمجه اللي حلوه وبتاعي ده انت مطورين في كل حته مش بياخدوا فلوس. بص البرمجه بتبدا تكون احسن لما تكون مخلوطه بحاجه، وانت نفسك ما درستش برمجه بس، انت درست ميديسين شا انفورماتيك، انت درست برمجه في التخصصات الطبيه. طالما البرمجه مدمجه بحاجه انت كده عندك حاجه مفيده، ودي حاجه كويسه جدا، اللي هو حاجتين بيخشوا مع بعض يكملوا بعض. فلو درست برمجه بس مش احسن حاجه يعني. لا احنا دلوقتي ترجع على سؤال الميكانيكا بس احنا بنقارنها بالميكانيكا دلوقتي، هي ولا الميكانيكا رغم اللي انتوا قلتوه في الميكانيكا؟ ما ينفعش لازم على حسب الشغف. ما ينفعش الناس اللي الشغف ايه؟ الشغف ما بيعملش حاجه. لا اللي بيحب انفورماتيك مش هيدرس ميكانيكا، واللي بيحب ميكانيكا مش هيدرس انفورماتيك. لا ازاي؟ انا اتفق معاك. لا لو واحد مش فارق معاه، هو عايز هندسه وخلاص، لو الفرق مش مخه زيك كده معقد عبد السلام في حاجه كبيره جدا. لا والله بجد اللي مش فارق معاه مش هيكمل الدراسه سواء دي او دي. والله ما اعرفش انفورماتيك، اللي مش فارق معاه مش هيعرف يكمل ميكانيكا. والله ما يعرف. اللي مش فارق معاه اللي هو بيدرسه يا جماعه مش هيكمل الدراسه مستحيل. يعني ابدا باخر حاجه انت بتعملها هنا هي مشروع التخرج. مشروع التخرج في مصر الدكتور بيدي حد تيمه وبيقعدوا مع بعض 4 بيطلبوا بيتزا مع بعض، واحد هو اللي بيكتب المشروع. فهنا تطلب بيتزا ده مش هينفع، انت بتعمل المشروع لوحدك وفي شركه. لازم انت تلاقي الشركه وتعمل المشروع من اوله لاخره وانت مسؤول عنه. بالظبط. فانت مش هتكمل الدراسه لو انت مش حابب المجال. ممكن نرجع للسؤال الاساسي بقى. انت قلت ايه في السؤال؟ انت قلت اللي عنده شغف ميكانيكا تنصحه. لا عنده هندسه، شغف هندسي بشكل عام. شغف هندسه بلاش كلمه شغف، عنده ميول عشان شغف هندسي، عنده ميول هندسيه بالظبط، وعايز يدرس ميكانيكا ولا يدرس حاجه تانية عشان اسهل او عشان يعرف يكملها بالظبط. بص للاسف والله للاسف وده كلام للشباب كتير جدا اللي هو بيه 18 19 20 سنه لسه مخلص ثانويه عامه، شغفك او ميولك الهندسيه مجرد ما تتعمق في هندسه هتعرف ان هي
ميول لتفتيح الافاق بتاعت العقل، بس انت نفسك بحاجه تانية في حياتك، مش عايز تشتغل كمهندس. لان يعني المهندس اللي بيدخل هندسه بجد ومجرد ما يتعمق في الحاجات بقى ويدرس فيزياء ويدرس رياضه ويحس ان هو عقله ما شاء الله اتفتحت فيه افاق كبيره، بيحس ان هو الافاق دي ممكن تتحبس في الوظيفه. ولو لما يدخل وظيفه ويقعد فيها من 8 ل 5، من الساعه 8 للساعه 5 ويروح بالليل ويقعد 5 ساعات في الاسبوع، مش هيعرف يستحمل فكره انه يشتغل موظف 40 45 50 سنه. كل المهندسين او 90% من المهندسين بيتخرجوا بالفكره بتاعت انا عايز اعمل شيفت كارير للاسف، وخاصه ميكانيكا. فهتلاقي نفسك طالع. عشان كده الراجل ده دلوقتي بيعمل موضوع الشركه. لا بحذرك، انت اصلا دي صحيح، انت مش انت بتحب الميكانيكا وخلصتها وكملتها، ايه حوار انك بتعمل الشركه دي؟ انت اصلا فاجئتني لما قلت لي ده عايز تعمل بحب شركه، الميكانيكا جدا. لان احنا عارفين انك انت ده مجنون عربيات، ده مجنون مكن او ميكانيكا بشكل عام. انا بحب الميكانيكا جدا جدا جدا، وما ندمتش خالص ان دخلت القسم ده، والحمد لله انا برضو تعبت فيه جامد. يعني انا على يدي ده انا بقى انا اللي شرح لي. لا انا تعبت في القسم ده جامد، يعني اتمرمطت فيه جامد وتعبت جدا اصلا عشان اثبت نفسي، وعشان كده برضو انا بدون اي انانيه او علو، انا واحد من الناس القليله اللي لقيت شغل في الميكانيكا بسهوله، واحط تحت بسهوله، وميكانيكا دي خطوط كتير. مش طبيعي. انا في اثناء الدراسه مثلا كنت مشارك في فريق الجامعه اللي عملنا فيه موتوسيكل ورحنا فيه سباق في اسبانيا. مره كنت شغال في مرسيدس في الاجازه بين الترمات، اشتغلت في مرسيدس واشتغلت في بوش، وكل ده وانا طالب. يعني انا اشتغلت في مرسيدس 3 شهور واشتغلت في بوش 6 شهور، وعملت موتوسيكل مع فريق الجامعه ودخلنا بيه مسابقه. كل ده بس عشان احاول اثبت لسوق العمل بعد كده ان انا شاطر، ان انا عندي خبره، بعرف شويه حاجات. وحرفيا بدون اي حاجه من دول انا ما كانش حد هيبص عليا اساسا. طب برضو ليه بتعمل شركه رغم كل دوت؟ ده السؤال المهم. انا حابب، هو زي ما محمد قال لك كده، ان دراسه الهندسه بتوسع افاق الواحد، لان هي بتعرضه لكل الاساسيات بتاعت كل حاجه حواليك. عقده المهندس ده. لا والله خالص، ده بقول لك احنا بنطلع يعني مش عارف الواحد بيبقى داخل بالتخلف ده ولا بعد ما بيدرس بيطلع بالتخلف ده، ما بيعرفش. بس هي للاسف اسطمبه هتلاقيها عند كل الناس. يعني ممكن واحد من بره كده يقول لك انت عشان مهندس انتوا كلكم بتقولوا كده. ايوه للاسف كلنا بنقول كده، وكلنا ما بنقولهاش بحب والله ولا بفخر ولا بعتزاز. بس كمل يا باشا. وزي ما محمد قال كده، انت دراسه الهندسه هنا او دراسه الهندسه بصفه عامه بتوسع لك افاقك زي ما هو قال، لانك بتدرس اساسيات كل حاجه حواليك، وبالذات الميكانيكا بتدرس بتعمق قوي، تفهم بتعمق قوي. ف يعني معظم الناس بتاعت الميكانيكا فعلا بتحول، لان هي بتحس نفسها تقدر تعمل حاجات اكتر يعني. فانا مثلا يعني بعد ما خلصت ميكانيكا واشتغلت، انا عملت ماجستير ميكاترونكس، قربت اخلص، فاضل لي بس الرساله. وفي نفس الوقت حابب اجرب البيزنس واشوف اقدر اعمل ايه، لان دي برضو ستيلز حاجه انا بحبها. احنا الشركه بتاعتنا مش بس للعربيات، هي كمان للمكن، وانا ومحمد وبعض زملاء كمان شغالين اصلا على تطوير مكن السي ان سي، وبنعمل مكن ما مع اعرفش السي نفسنا. ان سي ده بصراحه. مكان الفريزر، مكان الناس اللي في الورش في مصر عارفه يعني فريزر، مكان الخراط. لو في حد مهتم بالفيديو ده، لو في حد فعلا مهتم بالميكانيكا في الفيديو ده، يعني اللي يعرف السي ان سي ديت يقدم على ميكانيكا. بالظبط. بالظبط كده. اللي عايز يطور سي ان سي معانا يعني زي باختصار، وانا بحاول اجرب البيزنس، ولكن مش هسيب ميكانيكا. انا مبسوط جدا في الميكانيكا حتى لو البيزنس نجح. بطور نفسي، حتى لو البيزنس نجح. انا ممكن اسيب البيزنس وما اسيبش ميكانيكا. انا هسيب ميكانيكا جدا عادي جدا. فلوس، ده عايز فلوس ده. يا ابني عايز نجاح. عايز فلوس طلع لي راجل مش كويس. طب دلوقتي واحد رغم كل التحذيرات اللي انتوا بتقولوها ديت دلوقتي عايز برضو يدرس ميكانيكا، ايه البدايل، ايه اللي يساعده بعد لما يدرسها، او حتى دارسها في بلده وعايز يجي يشتغل، يعمل ايه علشان يظبط نفسه ان هو يوصل للمستوى بتاعك؟ انت تقدر تفيدني بالحته دي، ولا مفيش حد يقدر يوصل في المستوى بتاعك؟ هو انا ممكن انصح اي حد عايز يدرس ميكانيكا لانه بيحبها، وفي نفس الوقت عايز يعمل لنفسه فرصة احسن في بعد التخرج في مجال العمل، انه يدرس ميكاترونكس. لان في ميكاترونكس انت بتدرس ميكانيكا، وهنا دراسة الميكاترونكس فيها جزء كبير قوي، او الجزء الاكبر منها ميكانيكا اصلا بيدرسوا مع بعض في نفس التخصص، وبتاخد عليها شوية كهرباء على شوية برمجة، وبكده انت بتكون في النهاية لو انت عايز تشتغل كميكانيكا بعد الميكاترونكس تقدر، ولو انت عايز تشتغل كمبرمج تقدر، ولو انت عايز تشتغل في الاوتوميشن تقدر، وتقدر تشتغل في حاجات كتير قوي من الميكاترونكس. في نفس الوقت هيكون طابع الدراسة كله ميكانيكا زي ما انت عايز. هو الموضوع شكله ما يتقالش في فيديو قد كده، بس ممكن ابقى اقعد مع الشباب لو انتوا حابين
فيديو بقى كامل من اوله لاخره يشرحوا كل التفاصيل اللي هم بيقولوها. وكمان في فيديو لازم يتعمل لو انتوا طبعا حابين عن موضوع انك تفتح شركة في المانيا، تبعد بقى عن الوظائف التقليدية وكده، وانك تبدأ الشركة من الصفر وتشوف نفسك كرائد اعمال. تنفع الكلام ده في المانيا ولا لا؟ الراجل ده هو اكتر واحد هيقدر يقول لنا عليه، مش عارف اشاور صح. فلو حابين الفيديو دوت قولوا لي اعمله لكم تاني، ظبط معاه لانه مشغول جدا. احاول يعني اجيبه ونتكلم مع بعض وانا اروح حتى البيت عنده. قولوا لي ده في الكومنتات. بس كده ده فيديو النهارده، هننهيه برضه في العربيه بس مع عاطف المره دي. ده راجل عاقل مش هيتقلب بينا ولا يجري بسرعه زي ما محمد خالد ما عمل معايا المره اللي فاتت. فاشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله قريب. لو عجبكم الفيديو دوت اعملوا لايك، ولو لسه جداد على القناه او اول مره تشوفوني اعملوا سبسكرايب عشان تشوفوا فيديوهات كتير من النوع ده. بس كده، سلام.